أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يقنط منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمره ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبدي وتخشى الناس والله أحق أن تخشى فلما قضى زيد منها وترا زوجنا لها لكي لا يكون على المؤمن حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وترا وكان أمر الله مفعولا ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله لا سنة الله في الذين خلوا من قبل وما كان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشون ولا يخشون إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحية يوم يلقونه صلوات الله أجرا كريما يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين وطاعتهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدون فمتعوهن وسرحوهن سرحا جميلا يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسا للنبي إن أراد النبي أن ينكحها خالصة لك من دون المؤمنين كذلك ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن اتقيت ممن عزلت فلا جناح عليك ذلك أن تقر أعينهن ولا يحزن وارضين بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبهم وكان الله عليما حكيما لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلا طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلك كان يؤذي النبي فيستحي منكم والله لا يستحي من الحق وإذا سألتم متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلك أطهر لقلوبكم وقلوبهم وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجا من بعده أبدا إن ذلك كان عند الله عظيما إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما لا جناح علينا في آبائنا ولا أبنائنا ولا إخواننا ولا أبناء إخواننا ولا أبناء أخواتنا ولا نسائنا ولا ما ملكت يميننا واتقنا وإن الله كان على كل شيء شهيدا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وعذاب عذاب مهين والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يؤذين عليهن من جلابيبهن ذلك أن يعرفن فلا يؤذين مكان الله غفورا رحيما لئن لم ينتهي المنافقون والذين في كل مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين أينما تقف وقد وقتل تقتيلا سنة الله في الذين خلوا من قبل ولا تجد سنة تبديلا يسألونك الناس عن الساعة قل إنما علم الله وما يدرك لعل الساعة تكون قريبا إن الله لعن الكافرين وعدا مسيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا يوم تكلم وجوههم في النار يقول لآتنا أعطانا وأعطانا رسولا وقالوا ربنا إنا أعطانا سعادة وكبرانا فضلنا سبيلا ربنا ذي فإن من العذاب ولهم لعنة كبيرا يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا الذين عزموا فبرأ الله مما قالوا وكان عند الوجيه يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما سورة سبع مكية بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يرج فيها وهو الرحيم الغفور وقال الذين كفروا لا تعطينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعلم مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين ليجزي الذين آمنوا صالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم والذين سوف يأتينا مهاجرين أولئك لهم عذاب من رزق أليم ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد
الذي افترى عليه كذبا بجنة بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والدلائل أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء إلى الذين نشأ نكتب به الأرض ونسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآيات لكل عبد منيب ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي بما وطر وألنا الودي أن يعمل سابقات وقدر في السبت وعمل صالح إني بما تعملون بصير ولسليمان يغدو شهر ورواه وشهر وأرسلنا على وعين كثير من الجل من يعمل بين يدي بإذن ربي ومن يزك منهم عن أمره نزك من عذاب سعير يعملون له ما يشاءون من مار وتماثيل وجفان كالجواب يقدر الراس اعملوا على داود شكر وكل من عباد شكور فلما قضى الموت ما دل مالمت الا داب الارض تاكل من ساده فلما خر تبين الجيل ولا ان يعلم غيب ما ليس في العذاب المهين لقد كان لسبي في مسكن جنات يمين وشمال كل مسكر ربكم اشكروا له بلدة طيبة ورب غفور فأعرضوا فارسلنا عليهم سيل العرم وبدلوا جنة زوات وكل خمط واسط وشيء من سدر كذلك جزينا بما كانوا ونجازي الكبر وجعلنا بينهم وبين القرى بارك فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها سير فيها ليالي وأيامنا فقالوا ربنا بعد أسفل وذل ما أفسح وجل ما حديث ومزق كل ممزق إن بذلك لا يقول سبحان شكر ولقد صدق عليهم بالجنة فاتبعوا إلى فريق المؤمنين وما كان عليهم سلطان إلا إلى من يؤمن بالآخرة ممن هو من في شك وربك على كل شيء حفيظ قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما له فيه من شك وما له منه من زهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن كلهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو الكريم قل ما يرزقكم من السماوات والأرض قل إلا وإنا وإياكم لعلى هدى وفي ضلال مبين قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل متى قل يجمع بين ربنا ثم يفصل بيننا بالحق وهو الفتح الكل أروني الذين يلقوا بشركاء بل هو الله الحكيم وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون ويقولون متى هذا الوعد وهم صادقين قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون ساعة ولا تستقدمون وقال الذين قبل أن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولا ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين قال الذين استكبروا للذين استضعفوا نحن صددتكم عن الهدى بعد جاءكم بل كنتم مجرمين وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا ما المكر الليل والنهار إذ أمر أن نكفر بالله ونجعل أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا أغلالا في أعناق الذين كفروا هل يجزون ما كانوا يعملون وما أرسلنا في قرية من نذير قال مترفوها إلا قال مترفوا إن بما أرسلوا بكافرون وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تكرم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغربات آمنون والذين يسعون في أرض مهاجرين أولئك في العذاب محضرون قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين وما يحشر جميعا ثم يقول الملائكة هؤلاء ما كانوا يعبدون قالوا سبحانك أنت ولي من دون بل كانوا يعبدون الجن أكثر بهم مؤمنين فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار لا يكونوا بها تكذبون نال يكون بها تكذبون وإذا تلوا المعذور بين قالوا ماذا إلا يريد أن يصدق وما كانوا يعبدوا آباءكم وقالوا ماذا إلا إفك مفترى وقال الذين قبل الحق لما جاء من هذا إلا سم مبين وما أتيتم من كتب يدرسون وما أرسلنا من قبلك من نذير وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا من الشهر ما أتينا فكذبوا الرسل فكيف كان نكير قل إنما أعظكم بواحد أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة والذي يضل بين يدي من عذاب شديد قل ما أصاب من أجر فهو لكم من أجر إلا على الله وهو على كل شيء شهيد قل إن ربي يكتب بالحق علام الغيب قل جاء لك وما يدل بعد وما يدل قل إن دلت فإنما يدل على نفسي وإن فبما يوحي إليه ربي نسمعك ولا تلت فديه فلا بعد وقت من مكان كذب وقالوا آمنا وأن له متناوش من مكان بعيد وقد كبر من قالوا يكتب بالغيب من مكان وإن بينه وبين ما يشق ما فيه بأشم إنه كان في شك مبين سورة فاطر مكي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما شاء الله على كل شيء ما يفتح الله للناس من رحمته فلا ممسك له وما يتق فلا مرسل من بعده وهو العزيز الحكيم يا أيها الناس كن نعمة عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فليعبدون وإن يكذبوك فقد كذب رسل من قبلك وإليه ترجعون يا أيها الناس إن وعد الحق فلا تغركم الحياة ولا يغرنك بالله قولوا إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير الذين قبلهم عذاب شديد والذين أمساد لهم مغفرة كبير أفمن زين سوء عمله فرآه فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولا تذهب نفسك عليهم حسرة إن الله عليم بما يصنعون والله الذي يتري يفضل السحاب فاستقنا إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور ما كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يسر كلمة طيبة والأمثال صالح يرفعوا والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكروا أولئك هم والله خلق من تراب ثم من نطفة ثم جعل أزواجا وما تحمل أنثى ولا تضل إلا بعلمه وما يؤمر بما ولا يكتب من أمر الله في كتاب ذلك ليس وما يستوي البحران هذا مغفرات سائغ شرابه هذا من عجاب ومن كل تأكلون لحمة وتستخرجون حلية تلبسون وتربون في مواخر إذا تبتغون من فضله ولعلكم تشكرون يولج الليل في النهار ويولج النار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري مسافة ذلك ربكم له الملك والذين تدعون من دون ما يملكون من كتمين أن تدعوا لا يسمعوا دعاءكم ولا سمعوا ولو سمعوا ما استجابوا لكم يوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئكم مثل خبير يا أيها الناس وأنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد
والله الغني من يشاء يزكم يتبخل وما ذلك على العزيز ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مسكين لا يحمل من الشيء ولا كان ذا قربى إنما تنزل يخشون رب من الغيب أقام الصلاة وما تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلا المصير وما يستوي الأعمى ولا البصير ولا الظلمات ولا النور ولا الليل ولا الهو وما يصلح ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أراد باسمه ما في قبلنا إلا إن أرسلك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير وإن يكذبك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالذكر بالكتاب ثم أخذوا كفروا فكيف كان نكير ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرج به ثمرات مختلفة ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانه وغرابيب بسود ومن الناس ودابي والأنعام يختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز كبير إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويتم بذلهم قبل شكر والذين أوحينا إليك من كتابه لكم صادق بين يديه إن الله بعباده خبير بصير ثم أورثنا الكتاب الذين استفهم من بعد فمن ظالم نفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن ذلك وفضل كبير جنات عدن يدخلون يحلون فيها من أسرار من ذهب ولؤلؤا ولباس فيها ريح وقال الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكر الذي حل دار مقامة من فضله يمس فيها ناس ولا يمس فيها لكم والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقطعون فيها مدة ولا يخفون عنهم عذاب من عذابه كذلك نجزي كل كفور ومن يستريحون فيها ربنا أخرجنا عمل صالح غير الذي كنا نعمل أولم نعمل ما يتذكر في من تذكر وجاءكم نذير فذوقوا فما للظالمين سير إن الله عليم غيب السماوات والأرض إنه عليم ذات الصدور هو الذي جعلهم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزل الكافر كفرا إن ترمي إلا مقتا ولا يزل الكافر كفرا إلا خسارة قل أرجو من شركائكم لا تدعون من دون ما دخلوا من الذي يملك الشرك في السماوات أما آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل يعد الظالمون بعضهم بعضا يقولون إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكوا من أحد منها بعد إنه كان حليما غفورا وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من النذير فلما جاءهم نذير ما أهدى من نفورا استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يهلك المكر السيء إلا بأهله فلينظر إلى سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا ولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد من قوة وما كان الله ليعجز من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على داره من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء فإن الله كان بعباده بصيرا سورة ياسين مكية بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون قد حق القول على أكثر فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين يديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إن تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم من عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن كنتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين أتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون صدق الله العظيم آمين.